اقول لك هاي صيدلية؟ لا، ما شوف قد انا صيدلية، انا شكبره. او هاي السوالف، يلا اعطيني علاج. هم ما يخالف، شو تريد؟ اريد كريم مانع حمل، دهين. كريم مانع حمل؟ وين كريم؟ الا حاب اللي شيء زين اللي يستخدمه هذا انت ما كريم. موجود، ذاك اليوم اخذ ثاني. متوكل بالله، روح تعال تفضل انت الثاني. اريد بخاخ. اتمنى ما شو العين، يلا شنو البخاخ اللي تردي؟ بخاخ اخذته قبل شهرين من عندك، هيك يصير. بيه شنو اسمه؟ شنو اسمه هذا البخاخ؟ ما ادري، هيك يصير شكله، ما ادري هيك، والله ما ادري. الله لا يوفقكم، هذا الدكتور روح تخيلي ورسمي وتعالي لي. كوش. اقول لك دكتور، انا ممشك. والله الحمد لله، اخي ايش فيك؟ انا خلاص سهل. اي والله اذان المشق. بس راح انطيك عصارة تخلي على المكان اللي ممشي وتصير كله زين. لا دكتور، انا ما اريد عصارة، اريد ابره ابره. وينك ابره تصير بالمشوي؟ عمي شايفين شرك اليوم ما تخلص، يلا امشي روح امشي. عندك.